هي الصخرة التي تحطم عليها التاريخ، مهبط الخلافة ومنزلة الإمارة، ومنشأ أعلام السياسة وأرباب الدين والمعرفة. هي شقيقة القيروان وربيبة قرطبة ومنافسة بغداد في أحياء التراث وبعث الحضارة. هي السفينة التي تعصف بها الرياح بين لجج البحر. هي عاصمة الخلفاء والأمراء وميداد الأبطال ومطمع الأعداء على وجه الدهر. هي المدينة التي تحمل اسم مؤسسها عبيد الله المهدي، الذي جعل منها دار مملكته وعاصمة خلافته. المهدية مدينة جليل قدرها، شهير بين العواصم ذكرها، مدينة تستمد بهاءها من بهاء بحرها. إنها المدينة التي تنام على ذراع التاريخ وتغتسل في البحر.